كترمايا بلدة عريقة شكلت عبر تاريخها نموذج من التماسك الاجتماعي، بلدة رسخت حضورها كمساحة فاعلة بمحيطها وسعت دوما إلى التنمية وخدمة الصالح العام. كترمايا اليوم تواصل مسيرتها بثبات، متطلعة إلى مستقبل بتقوم فيه على التعاون والالتزام. بإطار تسليط الضوء على الشأن البلدي ودوره في خدمة الناس والتنمية المحلية، بنستضيف اليوم ضمن برنامج صدى الصوت رئيس بلدية كترمايا الشيخ أحمد علاء الدين لنحكي معه عن واقع البلدة، المشاريع المنفذة والتحديات اللي عم تواجه العمل البلدي، إضافة لرؤية المجلس البلدي للمرحلة القادمة. أهلا وسهلا فيك فضيلة الشيخ. أهلا فيك كذلك الأمر. نحن قبل أن نبدأ مناقشتنا ومقابلتنا نتشكرك على هذه اللفتة الكريمة. أهلا وسهلا فيك. كما نتوجه لأهلنا وشركائنا في الوطن، نحن اليوم في أول يوم من العام صحيح. الميلادي بالمباركة لهم في هذا العام، ونتمنى أن يكون هذا العام بأيامه القادمة أيام خير. آمين. وأيام أمن وأمان وأطمئنان إن شاء الله على اللبنانيين واستقرار، لأنه كفى لهذا اللبناني الذي يعيش في بلده عم بيعاني من قلق وعدم استقرار. فإن شاء الله بتكون هذه السنة القادمة سنة خير إن شاء الله تعالى. آمين علينا وعليكم. فضيلتك اليوم أنا هعيط لك فضيلة الشيخ ولا أنا هعيط لك رئيس؟ لا، فضيلة الشيخ. فضيلة الشيخ. فضيلة الشيخ، اليوم حوالي 6 أشهر من العمل البلدي، انطلق العمل البلدي بقوة. كيف نقدر نختصر هال6 أشهر بكم كلمة؟ لا شك أنه البلدية حينما انطلقت كان أمامها تحديات، خاصة التحديات اللي بتواجه مش بس بلدية كترمايا، بتواجه كل البلديات، هي التحديات المالية. نعم. لأنه بوجود المال وجود العمل، والله سبحانه وتعالى قال المال والبنون. صحيح. وبالتالي نحن استطعنا بهال6 أشهر أنه نسكر شو ما كان على البلدية من عجز مالي. نحن الحمد لله امبارح قبضنا كل ما عندنا من موظفين وعمال، وسكرنا كل شيء فواتير، وقفلنا بلديتنا بفضل الله 0 دين. حلو. 0 دين. بالرغم حنحكي إن شاء الله مما قامت به البلدية من أشغال في البلدة بها6 أشهر ضمن القدرات المحدودة والمطلوبة. الحمد لله رب العالمين. نحن بنقول هال6 أشهر وإن كان نحن مش راضيين عنهم، ولكن نطمح أنه تكون السنة الجاية إن شاء الله يفرجونا عن الأموال، خاصة نحن بشرونا أنه أعطونا عائدات الخلوي. نعم. لسنة 2024، وكترمايا طلع لها ما يقارب 4 مليارات و830 مليون والله أعلم. فإن شاء الله هول وقت ما بيصيروا باليد بخلونا نكون جديين في تخطيط لمشاريع إن شاء الله تخص إنماء البلدة بإذن الله تعالى. بإذن الله. إذا بدنا نحكي عن المشاريع اللي قمت فيها منذ توليك رئاسة البلدية حتى اليوم، بدنا نحكي عن هول المشاريع. شو عملنا؟ نحن قلنا استلمنا البلدية كانت مديونة. نعم. وبالتالي وقت ما كانت مديونة البلدية معناتها نحن ما فينا ننفذ ولا أي مشروع. الرئيس السابق الرئيس يحيى عمل شغلة حلوة، انه قبل الانتخابات البلدية نزل جداول التكاليف على اهل البلد. وبالتالي انا حين ما وصلت كانت البلدية عم تقبض مال. وقت ما كانت البلدية عم تقبض مال استطعنا نحن نسكر العجز للموظفين، لانه كان في موظفين مش قابضين 5 أشهر و6 أشهر و7 أشهر. وحتى يسمح لي الاستاذ يحيى برضه مخصصات الرئيس، كانوا ونائب الرئيس ما كانوا مقبوضين هول. وبالتالي هول رحنا بالمال اللي فات لنا، رحنا سكرنا العجز اللي علينا، والدولة دفعت لنا بها 6 أشهر عائدات الخلوي لسنة 23 اللي كانوا 2.2 مليار، وزائد عائدات المي اللي هن بيطلعوا تقريبا قريبين 100 مليون. فنحن استطعنا بهولة
ندفع أجور العمال والموظفين ونسكر المدارس وغير ذلك. هلأ بتسأليني والله البلدية شو اشتغلت؟ أي نعم اشتغلت. أول شيء أنا حين ما وصلت على البلدية وجدت إنه البلدية بحاجة لأشياء كتير. أول شيء وهذا أنا عم بذكر هالشيء لأنه الرئيس السابق كان ما في مصاري، مش موجود، يعني ما في مال. فاستطعنا نحن بالعلاقات وبالصداقات إنه نتصل ببعض الأصحاب والأحباب وجبنا مال منهم تبرع وصلحنا آليات البلدية كلياتها. لأنه هيدي آليات البلدية هي اللي بتخليك تكوني أنت فاعلة على الأرض 100%. رحنا صلحنا آليات البلدية، صار عنا إنتاجية بالعمل أكثر. صار عنا نفكر إذا بدنا ننقل بالحد الأدنى نقل ردم من هون لهون بكابل البلدية شغال، بوقات تعيته شغالة، والعمال موجودين. هلأ نحن كبلدية شو أنجزنا بها6 أشهر؟ نحن اللهم صل على سيدنا محمد، كان ملف الزفت هو الملف الحلم للبلد، وحقيقة ملف كترماية تأخر على غرار باقي الملفات، إلا أنه أبصر النور مع قدوم شهر البرد. وانت بتعرفي أنه بالبرد يتوقف صحيح. التسفيت حينما تتدنى الحرارة تحت 18 درجة، ولكن قدرنا بفضل الله زفتنا القسم الأول إلى حدود محطة توتال بكترماية، وأجل التسفيت إلى الربيع، على أنه وعدنا من قبل المتعهد إن شاء الله. وهون أنا بدي وجه تحية حقيقة للأستاذ ماجد ترو اللي واقف مع البلدية، يعني اللي عم بيأمن لها حاجاتها من بودرة وبسكوس وكذا. وكمان بدي وجه تحية للأستاذ أديب الهاشم مدير عام شركة رابط سبلين، اللي كذلك الأمر عطينا زي ما بقولوا بتوجيهات من وليد بيك، تشك على بياض، شو بدنا ترابة، شو بدنا أحجار، شو بدنا كذا. فهيدا نحن عم نقدر نشتغل من دون ما ندفع. هلأ عمرنا حيط على طريق المرج، يعني قدرنا نرفع ضرر وأذى. هلأ عم نعمل عنا نحن على بعض الطرق الداخلية على طريق خلة اللوز، عنا ما يسمى بالعين الفوقة والعين التحتة. هولي عينتين أثريات رمموها هيك للعينتين الإخوة بالنادي الثقافي قديما، ولكن تعرف أنت عوامل الطبيعة بتحشش صحيح. وكذا وهيدا. وكانت البلدية السابقة يعني من شو 10 سنوات وأكثر عملت قناية طول شي 250 متر، عم تشلق كلها تراب. نظفنا كلها القناية هاي، عم نعمرها كلها حجر مقصوب، عم نوصل العينتين ببعضهم، على انه نرجع كمان ننظفهم على المي ونعمل لهم إنارة وشوية ورود وكذا. ونتمنى انه هيدي تكون يعني وجه ومعلم سياحي بكترماية، تاك الناس تقصده مثل ما كانوا كبار العمر قديما ينزلوا على العيون وكانوا يقضوا وقتهم على العيون. من المشاريع اللي نحن كمان نفذناها بهال6 أشهر، مرقنا بقطوع كتير كبير وقدرنا اتخطيناه، اللي هو انه ترمبة بير التحموسي اللي هو الأم بكترماية وقف، احترقت. وهذا كان بقولوا المثل الأول قدوم وشمع على طول. ولكن أنا بحكم لأنني كنت عضو في المجلس البلدي بالسنوات ال9 السابقين، وكنت أوقف يعني وأعرف الهم وقت ما كان يعيشوا الأستاذ يحيى، وقت ما كانت الترمبات تحترق صح. وكنا دائما باتصالاتي مع الأحباب والأصحاب نأمن هيدا المال، وبإذن الله نسقي أهل البلد. فكمان مشكورة شركة المي، دغري بظرف 5-6 أيام كان في ترمبة راكبة جديدة. وكمان مشكورة شركة الكهرباء برئيس دائرتها الأستاذ سعيد الحاج، انه برضو كمان احترق هذا الترانس، وقدرنا دغري بالمباشر نجيب ترانس جديد على
على للمحطة. أنا بدي لك أستاذي خديجة، نحن كل الإقليم كنا نشوفه كان عم يشتري مي، صح، ولكن كترمايا بفضل الله عز وجل، أنا ما بدي أقول لك إنه 100% أهلها ما اشتروا مي، بس نحن 95% من أهل البلد ما كانوا يشتروا مي. السبب إنه نحن عنا 3 أرتوازيات، أرتوازيتين بتشتغل على خط الطوارئ، يعني وقت ما نحن بتروح عنا الكهرباء على الأرتوازيات بتضلون جايين. البلدية هي عم تقوم بتوزيع المياه على أهل البلد وبتوزيع خطوط المي على أهل البلد، وإن كان أهل البلد هون بيتدلعوا شوي بأخدان خطوط المي، إلا أنه عم نقوم بتوزيع مي، بديش أقول عادل حتى أكون منصف، شبه عادل. دفع هيك بالمزاح أصحاب السهريج يقولوا لنا يا مولانا ضربتونا الموسم عنا السنة. فهيدا إن كان يدل أنه كانت كل الإقليم عم يشتري مي، إلا كترمايا كان جزء يسير جدا منها عم يشتري مي. ورحنا ببعض المحلات اللي هي عنا بمنطقة قلعة عنتر اللي كانت عم تعاني من شح بالمي، حفرنا طريق قلعة عنتر كلياتها وزودناها بخط مي أوسع بكتير من اللي كان راكب، وهلأ الآن أهل قلعة عنتر ما بيشتروا مي أبدا. وبالتالي كذلك الأمر، هذا الموضوع عملناه بحي الكروم، وهذا يعتبر كله أشغال طبيعي، أشغال للبلدية ولعمال البلدية ومتابعة من البلدية. ولذلك أنا بتابع توزيع المياه بشكل يومي. بشكل يومي، يعني أنا هلأ جاي لعند حضرتك بعد هالشتوى اللي نزلت ونحن بنقول اللهم صيبا نافعا، كنت عم بتفقد أنايات المي بالبلد كلياتها. صار عندنا شوية طوفان بأناية عند أحد المواطنين، بمجرد ما تأس إن شاء الله وتشمس الدنيا سدغري الجهاز العمل الفني تاع البلدية حيروح بالتعاون مع هيدا الأخ ونعمل له أناية جديدة عنده بالبيت، لأنه جاي بيته بقلب وادي، حتى نرفع الضرر عنه. هيدا بالمدى المنظور اللي ذاكره هلأ أنا بهال6 أشهر. استطعنا بكذلك الأمر، نحن كنا بالبلدية السابقة تم تقديم طلب للسفارة الهندية بتزويدنا باللمبات على الطاقة الشمسية، لمبات إنارة، وتم الكشف حقيقة من قبل السفارة، وإجت الحرب، وطبعا انت بتعرفي بالحرب كل شيء توقف. صحيح. فنحن من بعد ما جينا على البلدية تواصلنا، رجعنا مع السفارة الهندية، وكان القبول موجود وطلعوا لعنا وكشفوا وحددنا عدد اللمبات والعدد الأحياء بالتفصيل الممل زي ما بيقولوا، أكيد أنك أنت عم تتعاطي مع جهة مانحة، ونحن بنقول بإذن الله نتعاطى بهذا الموضوع بشفافية مطلقة. بشفافية مطلقة. ونزلنا رجعنا، شوف إجا مندوب عن السفير ومستشار السفير إلى البلدية، ومضينا عقد 247 لمبة إنارة لكترمايا. فإن شاء الله نحن بتعرفي أنت هيدي آلية التعاطي مع السفارات، بدأ استدراج عروض وبدأ إعلان على السيستم وكذا وهيدا. نحن هلأ بعد بشهر 1 رحنا صرنا بمرحلة استدراج العروض، وهو نحن بنستدرج عرضين هن بيفضوا العروض بالسفارة ضمن كواليتي كتير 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 مرتبة، وإن شاء الله موعودين بشهر 1 أو 2 نكون مركبين اللمبات ومفتتحين هذا المشروع. وبرضو كذلك الأمر، أول ما وصلنا صرنا نسمع إنه والله أهالينا بالمطل يضووا على الطاقة الشمسية وإخواننا بعلمان وبعرف شو. فتوصلنا بحبشنا كمان بنشكره للأستاذ أرنست عيد الرئيس بلدية المطل السابق، اللي هو عنده همزة وصل مع الجيش الإيطالي. نعم. فكمان كذلك الأمر مضانا على طلب 100 لمبة كمان لكترمايا، على أمل أنه كله هيدا بعد شهر 1 إن شاء الله، بهذا الشهر بإذن الله. طبعا لأنه بتعرفي أنت شهر 12
بيكونوا عم يعملوا حساباتهم وجرداتهم صحيح. وبيفتحوا مشاريع وشغل بشهر 1 و2. فإن شاء الله كمان موعودين، يعني إذا 247 و100 347 ونحن عندنا شي 200 لمبة، فإن شاء الله بنوعد الأهالي إنه بتكون كترماية مشعشعة على الطاقة الشمسية بإذن الله. ان شاء الله. إن شاء يعني نحن بنقول الله يقدم فيه الخير، لانه بالنهايه وقت اللي بتتضوى كترماية تضوى كل الاقليم طبعاً. لانه كلنا طريقنا من كترماية، بالضبط. فالطريقه اساسيه الواحد يمرق عليها وتكون مضوايه، خصوصا بهالظروف، يعني انه ما عم تجي الكهرباء، ما عم نشوف وعم نشوف حالات كتير، صرنا كمان على الطرقات صارت بتخوف، فكتير مهم انه نضوي الطرقات والشوارع. ريس، وين بتشوف كترماية بعد شوي؟ يعني شو هي المشاريع المستقبلية، شو عم تعمل لحتى تشوف كترماية أحلى؟ طبعا أنا بحلم إنه تكون كترماية في موقع متقدم من الرقي، وبحلم تكون كترماية في موقع متقدم كغرار بقية القرى والمدن اللي نحن عم نشوفها. ولكن هيدا حقيقة يتطلب أمرين. الأمر الأول التخطيط، نحن كبلدية علينا مسؤولية التخطيط. والأمر الثاني التعاون من المواطن. تخطيط دون تعاون ما بينفع، صحيح. وتعاون دون تخطيط ما بينفع. ولذلك أنا جربت وأنا بقول رايحين ناخد خطوات جريئة بهذا الموضوع. أنا نظرت مثلا لشارع كترماية. شارع كترماية أنا اللي كان هو قديما نقطة السوق الرئيسي المركزي للإقليم كله. كان ابن شحيم إذا بده يشتري لحم ينزل على كترماية، وابن شحيم إذا بده يشتري خضرة ينزل على كترماية. اليوم سنة سيئة في كترماية من البلديات السابقة دون تسمية، إنه صار هالمحلات تدفش على الطريق العام. تدفش إنه أنا كمحل عندي صف السيارة قدام محلة، هيدي صفة السيارة سكرتها بوجهة إزاز، سكرتها بجرار، سكرتها بشبك، وبعدين صارت محل. وبعدين بعد ما عملنا هيك صرنا نعرض بضاعة برا. صحيح. بالتالي ضيقنا الشارع العام. صرنا نسمع شكوى من المواطنين، من إخواننا بالإقليم، من أهالينا، إنه بوقت المدارس على العجقة بكترماية توصل لمول ملك على سبلين. صحيح. الخطوة الجريئة اللي عملناها إنه أصدرنا قرار. أنا ما بحب أقول أصدرت قرار، لأنه الأحادية ما بتنجح بقدر ما يكون الإنسان عم يشغل بالجمع. صح. أصدرنا قرار كمجلس بلدي متحد، وأنا بقول لك هون ست خديجة هيك بين هلالين، المجلس البلدي في كترماية بفضل الله على قلب رجل واحد، وهيدا يعود فضل من الله سبحانه وتعالى، ولا التعاطي بشفافية والأمور بمسمياتها واضحة، وحمل الأمانة بما أمرنا به الله سبحانه وتعالى. كثير مهم، لأنه بس فهيدا وهون أنا بسمن على دور هذا المجلس الحلو الشباب. يعني أنا بتطلع فيهم اسم الله كلهم شباب، كلهم مندفعين، يمكن ما عندهم تجربة، بس 6 أشهر بلشت تحطهم على السكة. يعني صاروا يعرفوا كيفية التعاطي، كيف بدنا نمشي، وعم نشوف في تفاعل. يعني أنا امبارح شرطة الليل عم سهرانة بالليل، وأعضاء المجلس البلدي سهران مع شرطة الليل. حلو. وهذا كتير حلو وكتير فرح لي قلبي أنا، وبقول لهم أنا للشباب إيدي بإيدهم، والله سبحانه وتعالى يقويهم ويجزيهم ألف خير. رحنا أخذنا خطوة جريئة، استصدرنا قرار يمنع منعا باتا الصفات أمام المسجد. لأنه وقت ما كان عم يجي الغريب، وأنا هون عفوا الغريب يعني منه من أهل البلد عم بيصف ليشتري خضرة، والصفات مصفوفة على الميلة الثانية بالمسجد، سكرت الطريق. هيدي شلناها خلص، ممنوع تحت طائلة الضبط أو أي اتباع أي إطار قانوني. وبالتالي صار عم يمرق المتسوق بكترماية بالسوق بالساحة، والخط طالع نازل، وحتى ولو مرق بوسطة وكم يوم ما بقى فيه هذا الموضوع. أنا حاطط هونيك شرطي من 6 الصبح لل6 المساء يقوم بتنظيم السير، لأنه خاصة بوقت المدارس هي طرقات متفرعة وبتظهر على الشارع العام. هلأ الأمر الثاني،
هون بدي اروح لاحبابي واخواننا بالسوق، حوجه لهم دعوه للبلديه هلا قريبا، قد تكون على ترويقه، قد تكون على كبايه شاي، وبدنا نقول لهم نحن معكم. يعني انا ما جاي، بالرغم انه القانون بخولني شيل التعديات، نعم، ونحن اجانا بلا تبليغ من وزاره الداخليه انه كل التعديات بتنشال بمؤازره القوى الامنيه. لا، انا معهم، بس ولكن بدي اقول له انه انت دفشت على الطريق ماشي الحال، بس بعد على الطريق ما حخليك تحط شيء، حفاظا عليه مش علي انا، لحتى المواطن او اي متسوق بده يجي لعنده ويصف ما حدا يزمر له يقول له لو سمحت عرقلت السير. صح. او كذا. اضف الى ذلك، اطمح ان نروح الى شيء تجميلي بكترماية، لانه لا يخفاك الامر انه هيدي هالطفرات العمار اللي صارت هيدي بمحل ما جملت وبمحل ما اساءت. يعني اللي كان مخالف عمر فوق المخالفه، وفشت خلق بعض الشباب انه سكنوا ببيوت الله يهنيهم. وبالتالي انا عم بخطط مش في المنظور البعيد، في المنظور القريب، الى دراسة خريطة تجميلية لشارع كترماية، تبدأ من ساحة المسجد اللي هي صار فيها متسع. يعني سنستعين بأهل الاختصاص، وموعودين من جهة مانحة انه تنفذ لنا هذا المشروع ان شاء الله تجميلي لساحة البلد. حلو. هيدا نحن بنطمح له. بتقولي لي شو بتطمح؟ بطمح انه تكون طرقاتنا حلوة. هلا ان شاء الله بعد ما يجي الزفت يعني لازم هالطرقات شوي نحافظ عليها، وانا كذلك بالامر بقول لك انه كترماية الحمد لله عندها حصة زفت حلوة، بحيث حتتزفت الطريق العام مثل ما تزفتت الطرق الثانية بس بكواليتي احسن. ويمكن اللي راقب موضوع التسفيت بكترماية كان بكواليتي اعلى، لانه اتبعنا موضوع تحويل السير وما خلينا الزفت يمشي عليه دغري بالمباشر. ولكن نحن عندنا ملفات بكترماية للزفت متعددة زائد الطريق العام. عندنا ملف اللي بيربط من جسر المعنية طريق خلة اللوز، بيطلعنا من عند اخواننا واهلنا من بيت الحجاوي على منطقة فرسين. هيدي جاي الزفت كلياتها فلش. وبرضه حنوسعها لانه في بعض التعديات على الطريق. هلا كنت انا واحد المهندسين وعم نشوف قديش في تعديات، هيدي كلها حنجرفها بشكل انه تصير طريق خلة اللوز السيارة الطالعة والنازلة تمرق، مش مرقني لمرقك. هيدا الاعتماد الزفت ممضي ومحطوط للربيع بالجيبة. زائد عندنا الاعتماد الثاني اللي هو منفوت من مفرق المعنية طريق الجباني. هيدي الطريق المأساة الجباني اللي هي حقيقة ضايعة، تسمع ضايعة ما بين سبلين وكترماية. كترماية نحكي قانون، انا ما بقدر كرئيس بلدية احط فيها كيس ترابة لانه عقاريا منا سبلين. واخواننا بسبلين عم يحسبوها شوي علينا على كترماية. ولكن هلا الحمد لله إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، اليسر جاء بعد عسرين. هلا حتتزفت كمان هيدي الطريق الجباني، زائد الموقف اللي قدام الجباني جوا، زائد الطريق اللي بتاخدنا على خلة على العيون بتطلعنا على الخليلة. كمان هيدا إن شاء الله مشروع الزفت كمان برضو بالجايبة، الملف ممضي هيدا. الملف الثالث اللي هو الملف اللي بيربط طريق خلة المدينة بطريقة المزرعة بيطلعنا على المغيرية. يعني صار ابن كترماية إذا بده يروح على المغيرية صار ما بيروح على الطريق الرئيسي بكرة إن شاء الله، بيروح بطريق خلة المدينة وبيطلع على قلب المغيرية. كمان هيدا الملف كمان موجود وممضى. وزائد الأمر تأهيل طريق الخلة المدينة اللي كمان كذلك الأمر بديش أقول أنا اللي أنا ساكن فيها حتى ما يفهموا إنه والله هيدا طريق كتير مكسرة. صحيح. هيدي كمان جاي اعتمادها. زائد الطريق العام. هلا نحن أخذنا قرار بالمجلس البلدي إنه حنروح نتصل بمتعهد
وحنبرش كل شيء في جوار داخليه، في الطرقات الداخليه بكترماية ونزفتها كلها على حساب البلديه. وهون مؤقتا لحين الربيع. لا لانه في بعض الطرقات مش جاي اعتمادات لها. اوكي. مش جاي اعتماد لها، مش معقوله انا اخليها عم تتكسر السيارات. فهلا اتفقت انا والمتعهد حين ما يجي ويبلش يأهل الرقع بالطريق الرئيسي، حفوته بالمباشر على الطرقات الداخليه كمان، لانه هول جبناهم هديه من الاستاذ ماجد، فبرضه حنروح نزفت فيهم هداياكم كتار. الطرقات الداخليه ان شاء الله. ان شاء الله هيك يضلوا يعني هيك يحنوا علينا ويهدونا، كتر خيرهم مشكورين مأجورين. يعني انا بذكرهم بحديث النبي: الخلق وعيال الله احبكم الى الله انفعكم لعياله. تحكيني بعد شو انجزت البلديه بهالست اشهر؟ نعم، نحن انجزنا شيء كثير مهم كنا قد بدأنا فيه بالمجلس القديم بالسنين آخر سنتين، اللي هو المخطط التوجيهي لكترماية. حقيقة أستاذة خديجة، كترماية أنت وقت ما بلشتي هلأ بالافتتاحية، كترماية تالت ضيعة بالإقليم. صحيح. كترماية تالت ضيعة بالإقليم بعدد السكان، ولكن جغرافيا صغير كتير. وبالتالي هلا انت فتشي على قطعه ارض عندنا بالبلد ما بتلاقيها لتعمري لابنك او لإلك. السبب انه في تصنيف بعض القطع الزراعيه، القطع الارض على انها زراعيه. وانت بمعلومك بالقانون الزراعي ما فيك تعمري فيه الا 5%. يعني انت اذا عندك قطعه ارض 1000 متر بيطلع لك عليها قديش؟ 50 متر. ولا شيء، يعني ما فيك تعمل، ما فينا نعمل شيء. نحن قدمنا مخطط أول بالمجلس القديم، للأسف ما مرق. يمكن كنا نحن ما مرق لأقول ليش، مش إنه لا قدر الله تقصير من المجلس القديم، لا، نحن رحنا حلمنا وصنفنا كتير. فالتنظيم المدني وقت ما بيقعد المجلس على التنظيم المدني بحاسبك كل مدير عام بده شياته. يعني مدير عام البيئة بده شيات البيئة، مدير عام الطرقات بده الطرقات، مدير عام المباني بده البناء، بده سلامة البناء. فنحن رحنا مثل ما بقولوا طلبنا كتير. وقت ما طلبنا كتير رفضوا لنا. فأنا مشيت تحت قاعدة، جبت المخطط القديم اللي تعبوا عليه الشباب الله يعطيهم ألف عافية، وعدلنا فيه بعض التعديلات البسيطة، ومشينا تحت قاعدة: إذا أردت أن تطاع اطلب المستطاع. فما رحنا عدلنا بالعقارات الكبيرة كتير اللي ما فيها طرقات ولا فيها صرف صحي ولا فيها شيء وهي اوريدي زراعية، لا، نحن رحنا على منطقة خلة اللوز افتراضا اللي هي هلا نحن بدنا نزفتها. وهي خلة اللوز اللي هي فيها صرف صحي وفيها مي وفيها كل شيء. طب هذه كلها مصنفة زراعي. تيجي انت بتطلع للعقارات العقارات اللي فيها مساحاتها، في عنا 500 متر وفي عنا 600 وعنا 1000 وعنا 1100. بينما اذا بتطلعي انت من ناحية كترماية المغيرية في عقارات بال10,000. طب انا اذا بدي اروح طالب من ناحية كترماية المغيرية عقارات فيها 10,000 و5000 و7000 وما في طرقات ولا في مجرور ولا في كهرباء ولا في شيء، اكيد بده يقول لي انه انا بدي اعتذر منك، ما حقدر صنف لك انا هيدي العقارات. نحن تركناهم هول زي ما هن، على امل انه نحن نحط مشاريع في الايام المقبله بالتعاون مع اهل البلد، انه نروح نحط مشاريع نشق طرقات. وبعد ما نشق طرقات نقول له تفضل يا تنظيم المدني، كمان برضه نحن بدنا نرجع نعدل، نحن اللي بدك اياه سويناه. فنحن رحنا قلنا له للتنظيم المدني انه نحن هول يا خيي ما حنقدرهم، ولكن بدنا تنصفنا بغيرنا من القرى. افتراضا انا يحط طريق خلة اللوز دلهون العقارية. دلهون العقارية منا زراعية. ايش معنى بتكون خلة اللوز زراعية؟ بتحدن المعنية من هالمال منا زراعية. نعم. ايش معنى بتكون حدود كترماية من هالمال زراعية؟ رحنا تحت قاعدة انه نحن بنحافظ على البيئة، يعني خلي يكون ناخذ للعمار 30-40% من العمار والباقي يلزمونا بالمحافظة فيه على البيئة. بس هون شو بنكون؟ فرجنا اهالي البلد اللي عندهم عقارات صغيرة
راحوا عمروا، او اللي عندهم عقار كبير وثلاث اخوه بالبيت راحوا عمروا 3 طوابق او عمروا 3 بلوكات صغار ضمن المواصفات المطلوبه. هيدا المخطط طبعا اخذنا فيه قرار المجلس البلدي مجتمعا، وكلفنا مكتب هندسي رسمنا، وهلا صارت الرسومات معنا، وباول جلسه نحن حنصادق كمجلس بلدي على هذه الرسومات، وحنراسل التنظيم المدني على انه التنظيم المدني يهيئ لنا يعطينا موعد لمناقشه هيدا المخطط. وان شاء الله كلنا امل باذن الله انه نوصل الى المبتغى المطلوب. هذا يعني عم بحكيك ما اذكره من عمل في ال6 أشهر هول اللي مروا بالبلدية. يعطيكم ألف عافية. رئيس فضيلتك، اليوم حضرتك رئيس بلدية، كنت مثل ما قلت 9 سنين قبل كنت عضو مجلس بلدي. شو لقيت في فرق بين العمل كعضو مجلس بلدي واليوم رئيس؟ قد ايه عم تلاقي فرق؟ قد ايه عم تلاقي صعوبات؟ قد ايه عم بتلاقي مشقات تعامل حتى مع الناس ومع المجالس البلدية؟ شوف استاذي، هلا انا بالنسبة إلي لا شك انه هي البلدية هي انماء وعلاقات اجتماعية. انا بحكمي كشيخ بالبلد وامام وخطيب وناشط في العمل الاجتماعي، يعني هي تعتبر البلدية جزء متمم لما انا اقوم فيه، لما انا كنت قائم فيه بالاساس ولا ازال قائم فيه. بس لا شك انه عضو مجلس بلدي شيء ورئيس بلدية شيء اخر. عضو المجلس البلدي ياتي على انه متطوع، بينما الرئيس اصبح مسؤول. يعني اليوم اذا في معضلة ما بنص الليل، يعني انا هعطيكي مسألة. انا وقت ما جيت على البلدية قسمت الشرطة ما بين شرطة ليل وشرطة نهار. انا ما بنام مرات، يعني انا مثلا دوامي شرطة الليل ببلش من 9 بالليل ل 3 بالليل. انا 2:30 بتلاقيني اونلاين. لا 2:30 بتبعت الرسائل. لذلك مثلا بيقولوا انت ما بتنام، بانه تنام عيني ولا ينام قلبي. فانا ما بنام لانه مرات كتير مثلا بيقول لي انا حجزت دراجة افتراضا، مواصفاتها 1 2 3 4، صار معي هذا الامر. فلذلك لا، بكون العضو المجلس البلدي وقد يكون نايم. وانا قلت لك هلا قبل شوي انه امبارح كانوا الشباب سهرانين مع الشرطه لبسط الامن بالبلد. يعني تخيلوا كل ما يحجوا دراجه يتصلوا بالشيخ اللي بيعرفوا انه بدهم يتوسطوا له او كذا. انا حازم بهذا الامر. الشرطه هي والله بتشتغل شغله، لانه مرات اللي بسط النظام بده حزم وحسم. فاللي بدي لك اياه لا بتفرق ما بين رئيس بلديه وما بين عضو مجلس بلدي. هلا وكمان بالتعاطي، حضرتك عم تقولي بالتعاطي مع المجالس البلديه الثانيه، اكيد انت وقت بتتعاطي مع المجلس البلدي هو الرئيس من يتعاطى، خاصه وقت ما بيروح على الاتحاد ويجلس في جلسات الاتحاد مع رؤساء البلديات كلياتهم وبيسمع آرائهم وكذا وهيدا. لا تختلف انه يكون عضو مجلس بلدي، بس بشرط انا يعني ما يحصل معي بالاتحاد الشباب بخبرهم شو عم بيصير معنا، بقولوا فشخة فشخة حتى يكونوا على علم وعلى دراية باللي عم بيصير. وقد ايه اثرت علاقة فضيلة الشيخ مع الناس كرئيس بلدية؟ والله لك بدي اقول لك شغله. انا معاهد نفسي، انا صار لي امام وخطيب مسجد كترمايا من سنه 96. اعتليت المنبر كان عمري 17 عاما، يعني كنت سنه اولى كليه. وبعتبر انه انا بنيت علاقتي برب العالمين سبحانه وتعالى من طلقه مما تربينا عليه في بيتنا، وأسست مع الناس وكنت معهم حاضر بأفراحهم وبأطراحهم حسبة لوجه الله سبحانه وتعالى. فأنا معاهد نفسي لهون لأوصل إنه إذا بدها تأثر البلدية في يوم من الأيام على علاقتي بربي أولا وعلى علاقتي فيما بنيت بيني وبين الناس،
ما بتعني لي البلدية. لأني أنا دائما بقول أحب أن ألقى الله والله عز وجل راضي عني. الشغلة الثانية هيدا أنا حكيكي بالإيجابيات. نعم. يعني مثلا حأعطيكي مثال، اجوني 2 متخاصمين على البلدية مرة الماضية جيران على تصوينة، والمشكل قايم والصراخ برات البلدية وكذا، ففاتوا بدنا نتشكى. قلت له لحقين نتشكى هون. وانا دائما بقول لهم يمكن لاخواننا الرؤساء البلديات او بعدني وقت ما بوقف وبحكي بالمناسبات بقول لهم يمكن خطابي انا يختلف عن خطاب اولي البقيه، طبيعي، لانه خطابي دائما يستسقي من النبع اللي هو الاسلام والدين. فمن بعد ما قعدتهم وشربتهم شاي قلت لهم صلوا على النبي حتى ترتاحوا، فبدي اسمح لنفسي قبل ما نحكي بالمتر وبالقصر وبالهيدا، بدي احكي عن حق الجوار في الاسلام وعن مراعاة الجار الجنوب. وانطلقت من قوله سبحانه وتعالى وقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال رسول الله الصحابي يوصينا بالجار حتى ظننا انه يورثه، ما آمن من بات شبعانا وجاره جائع. بعد هالسرد شي 3 ساعة احدهم قال لي مولانا ساوي اللي بدك اياه وانا فايل على شغلي، والثاني قال لي ساوي اللي بدك اياه وانا تحت سيفك يا مولانا، مش يا ريس يا مولانا، وانا هي بتبسطني. فعيطت للشرطي انا قلت له بتروح بتكيل القصر بالرخصة 1.5 متر، بتعلم 1.5 متر وبتبني. انت احد الجيران كسر له شيء بترجع له حقه، قال بتأمر مولانا. قلت له انت خيمتك عم تكب مي عليه، بتعمل اسطل بتكب على ارضك، وانتهت عند هذا الامر. فلذلك لا، مرات المشيخة مش مرات، دائما انا هي وظيفتي اصلا بالاساس، هي وظيفه دعوتنا الى الله سبحانه وتعالى. يمكن انا كنت هيك من اروي لك شغله من 3-4 ايام عم اقول لك هذا الشجون، انه انا اذا بدها تاثر البلديه علي انا، قال لي احد الاعضاء قال لي لا شيخ انا ما بوافقك الراي، يمكن الله سبحانه وتعالى استأمنك بهذا الموقع واسترعاك، لا لازم تأديه بكل يعني الأمان اللي أنت ماشي فيها إن شاء الله تعالى. نسأل الله عز وجل يثبتنا ونكون أهل لهذه الأمانة إن شاء الله. هيك إذا بدنا نوجه هيك كلمة من القلب من فضيلة الشيخ أحمد علاء الدين لأهالي كترمايا، شو بتقول لهم؟ بقول لهم كترمايا تجري في جسدي كجريان الدم في العروق. بقول لهم انه انا صح لي كثير فرص انه سافر حقيقة، ولكن اثرت حبي لبلدي على السفر. روحي متعلقة في محراب المسجد، روحي متعلقة في محراب المسجد، واذا كون يمكن ربما زعلان ما برضى الا وقت ما اروح بتكئ في محراب المسجد. وبقول لك استاذي خديجة، انا وقت ما احترق المسجد واكرمني ربي سبحانه وتعالى بترميمه، انا المسمار تحت البلاطه بعرف وين مدقوق. فلذلك بقول لهم لاخواننا واهلنا في كترمايا، اول شيء احبهم في الله تعالى فردا، وانت بتعرفي يمكن قد يكون وهذا شيء طبيعي بالخلق انه ما يمكن انك انت تلاقي القبول عند كل الناس طبيعي، ولكن انا شعاري بخدم من يستعديني قبل من يسترضيني. تمام؟ وهذا انا عم جسته في البلديه. يعني كان في اشخاص في البلديه قبل هذا قايمين حرب وثوره، يعني وقت ما بيجي بيطلب غرض مرات ابليس بيقول لي وقع وما حدا استلقى ابدا. بالعكس يلقى الاهتمام والرعايه والتوصيه اكثر من غيره. فانا بقول لهم احبهم اولا في الله تعالى، 2 اتمنى ان يتعاونوا. ما ممكن ننجح الا بالتعاون. السلطه لحالها ما بتنجح الا اذا صار في تعاون من المواطن طبعا. ونحن لازم بقى نوعى من الكبوه ونتطلع غيرنا عم يوصل لانه السلطه عم تخطط والمواطن عم يتعاون. فنحن لازم نجسد هولي 2 مع بعضهم. أظن كترمايا ابن كترمايا يتمتع بطيبة قلب مش موجودة عند حدا. أنا حقول لك شغلة، بيقولوا عنا شوي مشكلجية.
وهذا صيت غالبنا ونحن مش هيك، بس مرات بيصير. تأكد تمام أنا أي حراج بيصير بالشارع بيظهر خيك الشيخ أحمد بيعبط اثنين وبيجيبهم لعندهم على المصلحة وبيشربهم فنجان قهوة وبيظهروا مشنقلين مع بعض. فنحن عندنا طيبة كتير طيبة جدا. نتمنى، أنا هيك طموحي أن أرى كترماية مثل ما كانت. أنا عندنا لائحتين كان بكترماية، كترماية أولا وكترماية تستحق. أنا بقول طموحي أن تكون كترماية أولا تستحق. حلو. كترماية أولا بالعلم، بالفهم، بالتعاون. لأنه دايما أنا من حين ما كنت أشتغل برابطة الطلاب المسلمين بسنة 2000 كان عندي غرام أنه نعمل على توجيه النشء إلى العلم. نحن بفضل الله أستاذي خديجة عنا دكاترة جامعيين لا يتعدون 40 من العمر. نحن بكل فخر عنا أصغر بروفيسور بلبنان، عميد الجامعة اللبنانية بصيدا، البروفيسور محمد دغمان، لم يبلغ 40 من العمر. نحن صار عنا ضباط، صار عنا في مراكز متقدمة. هون أنا بشد على أهل بلدي بقول لهم أي نعم، العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والكرم. وبدنا إياهم كمان، أنا أطمح كما أن يلتفتوا لدنياهم أن يلتفتوا لدينهم، لأنه من يكون مع الله عز وجل الله سبحانه وتعالى بيكون معه. الله يكون معكم. الله يبارك فيك. أنا بتشكرك على هذا اللقاء. دايما لقاءاتنا معك بتكون شيخ شيقة، بس هي أول مرة بنكون كرئيس بلدية، فنحن معودين دايما برمضان يكون برمضان يكون عنا على طول لقاءات متواصلة. نحن بنتمنى لكم كل الخير إن شاء الله يا رب. كمان بنعيد وبنقول تكون سنة خير علينا وعليكم. اللهم آمين يا رب. بتشكرك على هذا اللقاء. ونحن كمان بنتشكركم موقع صدى الإقليم على هذه الاستضافة، ونتمنى لكم الازدهار والتقدم، وأن نراكم أيضا في مواقع متقدمة إن شاء الله. بتستاهلوا كل خير. شكرا فضيلة الشيخ. لكن نحن مشاهدينا خلينا بختام هيدي الحلقة، لأنه ما عيدنا بأول الحلقة. إن شاء الله يا رب تكون سنة خير على كل أبناء إقليم الخروب وعلى كل اللبنانيين وعلى العالم أجمع، ونعم السلام والطمأنينة أهم شيء وراحة البال، لأنه صرنا بحاجة إنه نطمئن، وبحاجة إنه نعيش يومين مثل الخلق والعالم. حلقتنا لليوم انتهت. حنلقاكم بحلقات أخرى مع ضيوف جداد، ومن هلأ لوقتها تضلوا بخير.